السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أيها السامعون الكرام، في هذا المجلس المبارك نتكلم عن أفضل أيام الدنيا 10 ذي الحجة. فيا معشر الإخوة والأخوات، إن من نعم الله عز وجل علينا أن أنعم الله سبحانه وتعالى علينا بمواسم الخيرات، مواسم عظيمة يستكثر فيها العباد من الخيرات والقربات، وينعمون بمضاعفة الحسنات وتكفير السيئات. ومن تلك المواسم والأيام الفاضلة أيام مباركة قد أقبلت علينا بخيرها وفضلها أفضل أيام الدنيا، أيام 10 ذي الحجة، شرفها الله عز وجل وفضلها، فقال سبحانه وتعالى: والفجر وليال عشر. قال الحاكم ابن كثير رحمه الله: المراد بها 10 ذي الحجة. قال ابن عباس وابن الزبير والمجاهد وغيرهم: هذه الأيام أيام العشر محبوب إلى الله عز وجل. قال نبينا صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. رواه البخاري. قال نبينا صلى الله عليه وسلم: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إلى الله العمل فيهن من أيام العشر، فأكثروا فيهن من التسبيح والتحميد والتهليل والتكبير. رواه أحمد بسند صحيح. أيها الإخوة، فصائر أنواع العبادات كثيرة، ومنهم الصلاة، الدعاء، قراءة القرآن، التوبة والاستغفار، ذكر الله، الصيام، الصدقة، صلة الرحم، إطعام المساكين، حفظ الجوارح، ومن أهمها اللسان والتضرع إلى الله. لا تنس أخي المسلم أن تحرص على أعمال البر والخير، من صلة الرحم وزيارة الأقارب، وترك التباغض والحسد والكراهية، وتطهير القلب منها، والعطف على الفقراء والمساكين والأيتام، ومساعدتهم وإدخال السرور عليهم. نسأل الله أن يوفقنا لما يحب ويرضى، وأن يغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.